ازيكم يا حلوين. بصوا، رحت بقى السوق وجيت، بس يعني ايه من شويه كده كتار قعدت بقى. غيرت هدومي واكلت واستريحت كده في شويه. وكنت جايبه كبد وقوانص. اول حاجه برضو غسلتها ونضفتها ونقعتها، وبعدين شلتها في الاكياس وحطيتها في الفريزر. هوريها لكم برضو. دي ما شاء الله يعني ايه، هي ما شاء الله اتجمدت شويه اهي. ده كيلو، ده نص وده نص، تمام. الطبق كان فيه نص او 450 جرام، تقولي كده، او 400 جرام، مش عارفه والله، بس هو ايه، الطبق ب40 جنيه. تمام. احنا طبعا طالعين من رمضان، خلاص بقى كل حاجه خلصت، كل حاجه خلصت في الفريزر. الفريزر بتاعي والتلاجة خلاص فضت. ما من بعد رمضان والعيد خلاص ما نزلتش خالص، ما نزلتش قصدي السوق يعني. ف... فكل حاجه عندي خلصانه، كل حاجه تمام. جبت من هنا طماطم وليمون. الطماطم كانت ب35، وكانت والله العظيم يعني صفرة جدا جدا. انا صلصتها كانت صفرة جدا، وهوريها لكم، استنوا. انا اخدت منها ده كيلو اهو، شو شايفين. عايزه اقول لكم ان انا الطماطم دي وانا جايباها ما كانتش صفرة كده، بس في طماطم لما بتتسبك بتبقى صفرة، يعني دي عشان اطبخ بيها حاجه لازم احط نص صلصه ونص طماطم علشان تديلي لون حلو. لان لونها بصراحه وحشه قوي، هي طعمها مش في حموضه عاليه ولا حاجه، بس لونها وحش قوي قوي يعني. دي ما ينفعش تحطي عليها مكرونه الا لما تحطي يا نص صلصه من دي، او نص صلصه جاهزه، او تحطي صلصه جاهزه اكتر من الصلصه البيتي دي كمان. لان شوفوا صفرة خالص ما تنفعش. ده كان كيلو ب35 جنيه، وكمان لقيت فيه مسوس كتير قوي. الراجل ما كانش يعني بيخلينا نقي. فالناس اللي بتعدي من هنا مش كلهم بيخلونا ننقي، يعني بيعدوا من تحت البيت يقول لك احنا نجيب. لكن لما بتروحي السوق بتنقي اللي انت عايزاه. انا بقى رحت السوق النهارده. كان اللهم صل على النبي، كان الكيلو ونص ب50. ماشي. دي بقى اللي بتبقى على جنب المستوية. ماشي. اللي بتبقى على جنب المستوية دي، اللي انت بتجيبيها تصلصيها، ما تنفعش تقعد، ما تنفعش تقعد في التلاجة. بصوا، هي سليمة، سليمة خالص، بس شوفوا طرية طرية جدا، عايزة تتصلص اهي، وحمرا اهي، شايفين اهي اهي. دي اتفعصت وانا جايه، لان بصراحه انا جايه يعني مشوار طويل. انا من ايام الواحده والله ما فيش فيها اي حاجه، سليمه بس هي مستويه. دي بقى بكام؟ دي بقى ب20 جنيه. جبت 2 ونص ب50 جنيه بدل الكيلو ونص. جبت 2 ونص ب50 جنيه. دي هصلصها على طول دلوقتي، هغسلها واصلصها. تمام. وجبت بقى ايه كمان، سبحان الله، اللي الدنيا ما بتبقاش على حال، اللي كان ب40 جنيه في رمضان. اللي كان ب40 جنيه في رمضان ب15 جنيه، واللي اكبر منه شويه ب10 جنيه. والله ده كان ب40 جنيه في رمضان. يعني انا كنت بجيب جبت في رمضان كله حوالي 2 كيلو. كيلو قبل رمضان. بقيت امسك الخيار ده كله، وانا عملت لكم قبل كده، عملت لكم قبل كده فيديو، اللي هي الفيديوهات القصيره الشورتس دي، ازاي تحفظوا الخضار والطماطم وكل الخضار يقعد معاكي فتره طويله. انا كان الخيار ده بيقعد معايا بال15 يوم، ما بيجرالوش اي حاجه. بجيب الخضار من غير ما اغسله يا جماعه كده، بحطه بفانلة قطن من بتاع الولاد، فانلة قطن عاديه اللي هي البيضه دي، وبحطه فيها كده، وبحط معاه، يا اما تحط معاه قطعه سفنج او معلقه او شوكه زي كده، بس بس. او تحطي معاه مناديل مطبخ وتقفلي عليه وتحطيه في التلاجة او في درج التلاجة، بيقعد معاكي ال15 يوم زي ما هو. ممكن يدبل شوية لو طول عن كده، لكن ما يجرالوش اي حاجة، ما يعفنش ولا يبوظ ولا اي حاجة، فاهمني. فانا جبت في رمضان كله 2 كيلو، كنت باخد كل يوم واحدة، او لو كانت الخيارة كبيرة اخد نص واحدة اعملها على السلطة، مع طبعا جزر مع فلفل مع كزبرة مع
طماطم مع بصل، حاجات كتير، فكان يعني ما تاخدي من كل حاجه واحده صغيره، كانوا بيعملوا معايا طبق حلو ما شاء الله والله، وكان بيفيض مننا. ماشي. فكان الكيلو انا جبت في رمضان كله كيلو في الاول وكيلو في نص رمضان، فقعد معايا كتير يعني، قعد معايا الشهر كله. الاتنين كيلو دول قعدوا معايا كفوني الشهر كله، كان للسلطه بس. وبقيت جايب خس للسحور. تمام. ده كده ب20 جنيه. مش عارفه والله هو حاطلي كام بال20 جنيه الصراحه يعني، بس هم كتار، حوالي كيلو ونص، ما حوالي كيلو ونص. جبت كمان برنجان، انا لفيت السوق علشان اجيب برنجان ابيض، ما لقيتش برنجان ابيض محترم ابدا، كله كبير ودبلان ومش حلو. فانا حاولت على قد ما اقدر، نقيت نص من الابيض ده لان ما لقيتش خالص. شايفين؟ انا قلت دي بقى ممكن اقسمها بالنص كده، واعملها كل ايه، انا اشيلها من النص كده، اقسمها من النص واعمل دي محشيايه ودي محشيايه، فاهمني؟ والصغيره دي اعملها محشيايه واحده. فعشان انا لفيت ما لقيتش خالص، فجبت نص كيلو بس. وجبت نص كيلو بقى من الاسود الصغير ده، لقيته برضو ده اللي لقيته حلو. الكيلو من ده ب25، كان في رمضان ب30 ده، وده كان في رمضان ب30. بس ده بعد رمضان معرفش راح فين، ما عادش موجود اصلا، واللي لقيته وحش جدا كده وكبير. وده ب20. ماشي. فجبت نص من ده ونص من ده، يعني كيلو 25، كيلو مشكل كده ب25. ماشي. ما جبتش البرنجان اللي هو المكبل، لان احنا ملناش تقول عليه، ما بناكلوش وولادي مش بياكلوه. كنت عايزه اجيب الجزر، بس بصراحه برضو لقيت الجزر اللي هناك ده بلان قوي، ما رضيتش اجيبه. جبت ايه تاني؟ جبت فلفل. الفلفل برضو كان ب30 جنيه وب40 جنيه في رمضان. كان حصل 40، كان حصل 40 جنيه. النهارده لقيت فيه ب20 وفيه ب30، بس بصراحه ب20 صغير قوي ومش حلو. فانا جبت من ابو 30، جبت من ده على ده يعني الشطه دي ب20 اهي. قصدي الشطه ب30 والفلفل ب30، فانا جبت كيلو مشكل. نقيت من ده ونقيت من ده. ليه؟ علشان دي انا بحبها قوي مع الكبد والقوانص، وبحبها في احطها في اكل يعني وكده، او دقه او اي حاجه بحبها. وعلى السلطه بحبها جدا. لكن الفلفل ده انا لو لما اعمل محشي بقى عند الكوسه، اعمل محشي احط معاه فلفل من ده مع الباذنجان ده. ماشي. جبت كمان ايه، لحظه. ده كده كيلو ب30 جنيه. جبت كمان الكوسه دي ب10 جنيه، دي ب10 جنيه اهي. برضو هي كبيرة، بس انا هعمل الواحدة على 2 عشان هي كبيرة قوي، فهعمل الواحدة على 2 اهي. كان معاه صغير بس رفيعة يعني، كل ما بتكون صغيرة كل ما بتكون رفيعة، والرفيعة دي بتتعبني قوي وانا بقورها. فانا قلت اجيب دي واقسم الواحدة ايه، تبقى الواحدة على محشيتين يعني، فاهمني؟ زي البرنجان بالظبط، اقسمها من النص كده واقورها، فتبقى دي محشية ودي محشية. خلاص. دي ب10 جنيه، جبت كيلو ونص ب15 جنيه. تمام. هنشوف جبنا ايه تاني. جبت اللانشون ده، بس طبعا ده مش هاخده ليا لوحدي، انا هقسمه انا وسلفتي. ده لانشون الروعة ده، هو النوع ده نضيف، ب240 جنيه 2 كيلو. فانا بنقسمه بالنص، انا هاخد كيلو وهي كيلو. تمام. احنا مجربين يعني ونضيف، انا بجيبه من محلات الجملة. تمام. فده بقى عشان المدارس طبعا، وعشان بقى السندوتشات الولاد وكده، بس انا برضو مش باكلهم منه كل يوم يعني اللانشون، يعني عايزه يبقى عندي كل حاجه، بس بحس ان الولاد كل ما يطلبوا يلاقوا حاجات مختلفه، بس في نفس الوقت مش هياكلوا منه كل يوم. يعني انا عندي جبنه، عندي بيض، عندي لانشون، عندي مثلا طحينه، بجيب لهم كمان عسل، فعندي كذا حاجه ياكلوا بقى مره كده مره كده مره كده، فاهميني؟ مش لازم ياكلوا كل حاجه ايه، يعني نفس الحاجه كل مره. يعني مش لازم كل ما يجوعوا اقول لهم اعملوا سندوتش جبنه، كل ما يجوعوا اعمل لهم سندوتش بيض، لا يعني مره بيض، مره لانشون، مره جبنه، جبنه وخيار مثلا، جبنه وطماطم، فاهميني؟ فننوع كده. ده كده 240. جبت حواوشي، جبت طبقين
بس ده من عند الجزار لحمة بلدي. بس عملنا طبق يعني الواحد كده في 3، فاحنا عملنا طبق، كانوا طبقين. وسبت ده في الفريزر، برضو بحطه في الفريزر لما تكون الولاد عايزين يتعشوا وعايزه اعمل لهم حاجه كويسه، اعمل لكل واحد سندوتش. تمام. ممكن برضو في المدرسه برضو ساعات برضو بدي لابني سندوتش حواوشي في المدرسه عادي جدا، مفيش في اي حاجه، فبيبقى حلو قوي. تمام. جبت برضو نص جلاش، اعمله بقى حلو اعمله حادق، المهم انه يبقى عندي في الفريزر يعني. جبت كمان نص مفروم، عشان انا زي ما قلت لكم انا دلوقتي الفريزر بتاعي فاضي خالص. جبت نص آه، لحمه بلدي. بس دي هي دي طبختها واكلنا منها. تمام. ان انا جبتها على طول طبختها وما استنيتش يعني، طبختها واكلنا منها، ما عنديش حاجه خالص في الفريزر. تمام. ف انا مربيه فراخ، فلسه على ما هي عندها دلوقتي عمرها 20 يوم، فلسه مثلا نقول 10 ايام على ما ابتدي ان انا اذبح منها. عندها 30 يوم، ممكن تذبحي منها 30 يوم 28 كمان لو وزنها حلو. فانا العشر ايام دول هعمل ايه؟ همشي نفسي بقى، مره كفته، لحمه، مره حواوشي. جبت كمان البانيه ده، اعمل لهم كل واحد كده واحدتين جنب مكرونه او جنب محشي او جنب اي حاجه او كريب. جبت كمان اللهم صل على النبي الكبد والقوانص اللي وريتها لكم، بعملها كمان جنب مكرونه، وممكن تتعمل بعيش وجنبها طحينه. فاهميني؟ جبت كمان جبنه موتزاريلا، ممكن ابقى اعمل لهم صينيه جلاش، ممكن ابقى اعمل لهم بيتزايه. فاهميني؟ فهمشي الدنيا بحيث ان انا مش عايزه اشتري فراخ. الفراخ غالية، وبدل ما انا اروح اشتري فراخ دلوقتي، انا كده كده عندي الفراخ بقى، الفلوس اللي انا هجيب بها فرخة اروح اجيب بها لحمة بلدي اكلها احسن. يعني اللحمة البلدي عندي احسن من الفراخ ان انا اشتريها. لو انا مش مربية فراخ هشتري فراخ يبقى عندي فراخ ويبقى عندي لحمة، او اجيب مرة فراخ ومرة لحمة. لكن ان انا اشتري عندي فراخ اروح اشتري فراخ، لا. طالما لسه 10 ايام انا ماشي نفسي، واحنا في رمضان كلنا فراخ يعني قربنا نكاكي. ماشي. فقلت امشي نفسي ال10 ايام دول. جبت ايه كمان؟ جبت طبق بيض، البيض الابيض لقيته اغلى من البيض الاحمر. ليه بقى؟ لان البيض الاحمر آه ده بلاش نقصه عشان ناخد الحبل ده. لقيت البيض الاحمر صغير قوي صغير، فما رضيتش اجيب منه. هو ب110 الطبق الاحمر، الطبق الاحمر ب110، لكن الابيض ب115. انا طبعا جبت الابيض علشان الابيض دايما بيبقى كبير، طبق البيض الابيض دايما بيبقى كبير، فانا قلت اجيب الكبير احسن. اهو ما شاء الله. شايفين البيضه ما شاء الله. الاحمر بقى صغير قوي قوي، يعني ما بحبش البيض الاحمر بصراحه عشان بيبقى صغير قوي. فده ب115. شايفين البيضه بسم الله ما شاء الله، والله ممكن اعملها على سندوتشين للولاد يعني، لو حطيت عليها شويه لانش شويه جبنه ما شاء الله تعملي سندوتشين محترمين. وكمان ابني الصغير ما بياكلش الرغيف العيش ما بياكلوش على بعضه، لازم اقسمه يبقى رقه ورقه، يعني ناحيه وناحيه. فانا بعمل البيضه بقوم قسمها، بحط نصها في الرقه دي، ونصها في نصها في نص الرغيف، ونص في نص الرغيف ده، واعمل له سندوتشين. وبيحب العيش يكون رقيق وقليل، فكده بقى عملت له سندوتشين ببيضه واحده. فاهميني؟ فطبق البيض ده كده ب115. تمام. بس دي كانت مشترياتنا النهارده. بس نملى بقى يعني التلاجة خير، لان بصراحة احنا طالعين من رمضان التلاجة كانت فاضية جدا جدا، ما فيهاش اي حاجة خالص. فالحمد لله ادينا ملينا التلاجة وجبنا احتياجاتنا وجبنا اللي احنا كل اللي احنا عايزينه ومصرفنا.
بصوا بقى يا بنات، الفيديو النهارده خلص. عايزاكم بقى تحطوا لايكات، واللي ما اشتركش لسه يا ريت ينزل يشترك، وارفعوا الفيديو يا بنات عشان بجد المشاهدات يعني في الارض والله العظيم. انا قربت يجيلي احباط بجد، ما كنتش عايزه اصور. انا من رمضان ما بصورش، يعني من رمضان ما صورتش غير فيديوهين تقريبا او 3. فعشان خاطري ارفعوا الفيديو يا بنات، ربنا يسعدكم ويفرحكم يا رب. كل اللي تشوف الفيديو ده تعمل لايك وتشوفوا للنهايه، وتحط تعليق حلو زيك. ولو مش مشتركه اشتركي، ربنا يكبر خاطرك ويريحك يا رب ويسعدكم كلكم. واشوفكم على خير الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.